اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الخبيزات اللي مشهورين في مدينة مراكش وبالضبط في درب دباشي. حتى الاجانب ولاو كيموتوا على هاد الخبيزات. الا كنتي ما عمرك ما دقتيهم فيلا نجربوهم في الدار، كيجيو ولا اروع. على بركة الله، في واحد المقلاة كنديروا واحد البصله مشلضه، كنديروا معاها شوية ديال الزيت، الزيت اللي بغيتو، الكمية اللي كتبغيو، كنشحروها شوية ومن بعد كنضيف ليها فلفله مقطعه قطع صغيره. بالنسبة للمكونات ممكن تضيفوا، تزيدوا ولا تنقصوا اللي بغيتو. هنايا ضفت مطيشه مقطعه حتى هي مربعات. التوابل غتلقاوهم اسفل الفيديو مكتوبين بالتفصيل. صافي، كنشحروا كلشي مزيان. كاضافه درت واحد شوية ديال sauce tomate غير باش كتعطينا ديك الختوريه، حيت هما كيبقاو يطيبوها بزاف حتى كتطلق هذيك البنه ديالها. هنايا درت saucisse كنقطعوه، انا درت هنايا ديال البقري، ممكن تستعملوا اللي بغيتو. وكنزيدوا هنايا واحد شوية ديال الكفتة. في هذه المرحلة ممكن تضيفوا حتى صدر ديال الدجاج مقطع الا بغيتو خبيزه mixte. صافي، كنشحروا كلشي مزيان حتى كيطيب لينا كلشي، عاد باش كنخلطوا واحد شوية ديال البيض. كنطربوا واحد جوج بيضات ولا ثلاثة وكنديروهم عليه مع فرماج ديال الساندويتش. كنخلطوا كلشي مزيان وكنعمروا الخبيزات ديالنا على هذا الشكل. ممكن ديروا خبيزات ولا ديروا هكا بحال اللي درت انا، هاد الخبيزات ديال ال mini sandwich هما كيجيو زوينين. صافي، وكنقدموهم سخان مع الهريسه الا كنتو كتبغيوها، فكيجيو روعه روعه بزاف، غيعجبوكم. جربوهم وما تنسونيش من القليبات.